يا طالب العلم خذ 7 من الدرر، أنصت لعمرك كي تنجو من الضرر. فأول 7 إخلاص لخالقنا، ومن يرائي فيلقى في لظى سقر. والثاني الصبر أقوام به رفعوا، فاصبر فصبرك محمود لدى الأثر. وثالث الدر تقوى الله خير رجاء، قد حاز حاملها بالنصر والظفر. والرابع الزهد فازهد فالأولى زهدوا، عاشوا بخير ورزق الله كالمطر. والخامس الليل لا تهمل أواخره، كم نال مطلوبه من جد في السحر. والسادس الفجر ردد آية محكمه ما